يسعد لي اوقاتكم يا احلى عيلة. حضرت لكم اليوم طبق شهي وسهل التحضير بنفس الوقت، وهو رز بازاليا مع اللحمة. بنقول بسم الله. بطنجرة على نار وسط، وبضيف سمنة وبضيف لحمة مفرومة. بس تستوي عندي اللحمة بنزل البازاليا وبقلبهم مع بعض حتى يضل لونها أخضر، وبضيف مي مقدار يغمر البازاليا حتى تغلي وتستوي الحبة عندي. وباخد قسم بخليه للزينة، وبظبط عيار المي حتى وقت نزل الرز يكون كله مزبوط، وبضيف ملح وفلفل وبنزل الرز وبحركهم وبتركهم على نار هادية حتى يتهدى معي الرز. ما شاء الله الرز كل حبة بحبتها. حبيت اليوم أقدمه بهذا الشكل. والخطوة الأولى بضيف البازاليا واللحمة وبنزل الرز، وبحاول إني رصهم على بعض حتى يتماسك مع بعضه وما يفرط معي وقت التقديم. وبنقدم جنبه سلطة خيار ولبن، وبالعافية طبقنا جاهز. بتمنى فيديو يعجبكم، لا تنسوني من اللايكات والدعوات الحلوة. وإذا كنتوا أول مرة عم تشوفوني فضلا وليس أمرا تضغطوا على زر الاشتراك وتفعيل الجرس حتى يصلكم إشعار بكل شي جديد وتكبر عيلتنا فيكم. ودمتم سالمين في رعاية الله، وانتظروني بوصفة وفيديو جديد.